أهلا بكم من جديد مشاهدي الكرام في المساء. رويدا تقترب الحكومة السورية من مشارف مدينة خان شيخون جنوبية محافظة إدلب. قصف تلو القصف وتقدم نحو محافظة تتكدس فيها فصائل المعارضة المسلحة والفصائل الجهادية في منطقة تعتبر الأكثر تعقيدا سياسيا وعسكريا. لا تخلو تحليلات المراقبين من توقع سيناريوهات لتلك المنطقة التي تتصارع فيها الأطراف قبل 11 من أيلول حين يلتقي إردوغان ببوتين وروحاني لتسوية الملف السوري. أما تركيا التي يستغرب من صمتها مؤخرا تسلط ضوء أعينها على المناطق الآمنة شمال سوريا، نافية في تحليلات مسؤوليها عن أي وقف للدعم التركي لفصائل المعارضة المسلحة. فما هو مصير محافظة إدلب في الأيام لا بل الأشهر القليلة القادمة؟ نناقش ذلك مع الضيوف بعد التقرير. الحملة العسكرية السورية والروسية تبعد أميالا عن إعلان وصول القوات العسكرية مدينة خان شيخون. بعد السيطرة على المزارع والقرى المجاورة، باتت المعارضة المسلحة والتيارات المتطرفة بين المطرقة السورية والحلفاء وسدان وقف الامتدادات والدعم الخارجي، ليصبح النزوح نحو تركيا الحل الأقرب. ولكن الطريق أمامهم مسدود بسبب المنطقة الأمريكية التركية الآمنة التي تشكل عائقا أمامهم. نقطة المراقبة، ونحن بعدنا قبل السيطرة على خان شيخون وعلى اقتحام مورك لحد الساعة تعد النقطة التركية متواجدة بكامل عناصرها اللوجستية والمعدات العسكرية كاملة، بانتظار أنه إما انسحابها أو بقائها. صمت تركي لم يشهد طيلة المشهد الحربي في سوريا يثير الاستفسار، كونه في الأعماق السورية وتحديدا في محافظة إدلب تملك أنقرة 12 برج مراقبة، والوصاية على إحدى المجموعات السورية المتصارعة مع الحكومة، عدا عن الحدود المفتوحة لجميع إمكانيات الدعم والإمداد. قنوات الدعم هذه باتت غير متاحة وسط صواريخ الطائرات الروسية ودبدبة أقدام الجيش السوري. في النهاية جميع اللاعبون على الساحة السورية يتصارعون مع الزمن، فالحكم يريد كسب الأوراق للذهاب نحو القمة المرتقبة بين طهران وموسكو وأنقرة، يستطيع من خلالها دفع الأطراف الروسية الأمريكية والتركية نحو اتفاق لتقاسم المنطقة ما بين أنقرة ودمشق، ليتمكن من إطلاق الصفارة وينهي الحقبة الدامية في سوريا. 20 ما يرمي. حول ذلك أرحب بالضيوف في الاستوديو. أبدأ بالسيد حنان جيفن قائد وحدة استخبارات سابق. مرحبا بك سيد حنان. وينضم إلينا دكتور حسن مرش خبير الشأن السوري. مرحبا بك دكتور حسن. عبر استديوهات اسطنبول ينضم إلينا دكتور سمير صالحة الأكاديمي والباحث والمحلل السياسي. مرحبا بك دكتور سمير. وعبر خدمة سكايب من موسكو ينضم إلينا المحلل السياسي الروسي السيد أندري أنتيكوف. سيد أندري مرحبا بك. سيد حنان دعني أبدأ معك. هل دخل الواقع السياسي والعسكري في إدلب إلى المرحلة المعقدة؟ אנחנו רואים כבר כמה חודשים מלחמה שהולכת آخذة بالاستمرار. ما يمكن تلخيصه اليوم وأنا من يقول هذه الحرب والعمليات القتالية هو الروس. القاعدة في حميميم هي تقود هذه العمليات القتالية بشكل مخطط جيدا. لا نفهم عندما نتابع يوما بعد يوم الصورة الشاملة، ولكن إذا نظرنا إلى الصورة اليوم يمكن القول إن الحرب هي على الأرض. قوات سورية تأتي وتحاول منذ فترة طويلة أن تسيطر على محور كهذا أو ذاك. إنها الحرب الأقل أهمية. الحرب الأهم هو القصف الآخذ والمتكرر في مراكز السكنية الآهلة بالسكان. الهدف واضح ورأينا ذلك في حلب ومناطق أخرى في سوريا. تغيير رغبة أن يجلب المجتمع المدني لحالة أنهم يقولون للقوات المعارضة أوقفوا الحرب، لأن احتلال هذه المنطقة من ناحية بريا، كل هذه المنطقة هي حرب لا أحد يسعى أو يرغب بدفع ثمنها. لذلك فإن الحرب في هذه النقطة واضحة جدا. إنها حرب على مفاهيم وأفكار الناس الذين يجلسون ويسكنون إدلب. دكتور حسن، هل يمكن حل مسألة إدلب عسكريا بشكل كامل؟
يعني بعد أكثر من عام تقريبا، وبعد تحرير الغوطة وجنوب السوري والغوطة الشرقية والغربية والقلمون وكل الأراضي السورية التي حررت يعني قبل معركة إدلب، كان توجه الجيش السوري إلى منطقة إدلب. ولكن إدلب كان هناك قرارا يعني أو استراتيجية سياسية لحل المسألة سياسيا مع الدول التي يعني يوجد لها عناصر من جنسيات تابعة لتلك الدول الأجنبية وحتى العربية، وأيضا من السوريين الذين قرروا أن ينسحبوا من المناطق التي كانوا متواجدين فيها والذهاب إلى إدلب ليتم مع هؤلاء السوريين ربما حل سياسي معين لاحقا. ولكن ما حصل على مدار أكثر من عام، وكانت هناك تحضيرات كبيرة جدا إلى الجيش السوري لمعركة إدلب، ويعني كان هناك أيضا توجه حوالي اتجاه منطقة شرقي الفرات. ولكن عندما لاحظ أو استنتج الجيش السوري أو الحكومة السورية أنه إدلب ربما لن تنجح الحلول السياسية، وخاصة الترددات التي كانت لدى تركيا بهذا الملف تحديدا، يعني كانت هناك اجتماعات وقرارات لم ينفذ منها على أرض الواقع أي شيء، عدا يعني أنه تدخل قوات واحتلت عفرين وأدخلت أبراج مراقبة وتدخل قوات وما زالت وكانت تدعم الفصائل الإرهابية أو التابعة للجناح التركي. نعم. فيعني لما رأى الجيش فكان القرار هو حسم المعركة عسكريا. هو كان قادر سابقا وهو يقدر اليوم، واليوم يعني لديه المتسع من المعلومات الاستخباراتية. هناك خطة مرسومة عسكريا يعمل بها اليوم من عدة جهات في المنطقة. هناك منطقة اللاذقية، منطقة حماة، اليوم التوجه شمالا حوالي اتجاه منطقة جبل الزاوية والمدن المجاورة له لكسر ظهر الإرهابيين من منطقة الشمال. نعم. هناك أرتال يعني ترسل إلى الجبهات للقاء بالجيش السوري ويتم القضاء عليها من سلاح الطيران والمدفعية السوري. طيب دكتور سمير، أنتقل إليك من اسطنبول. كيف يمكن أن نفسر صمت تركيا فيما يتعلق بملف إدلب، خصوصا وأنها تملك 12 نقطة مراقبة في هذه المنطقة ولطالما دعمت فصائل المعارضة المسلحة في تلك المنطقة؟ نعم، أتفق معك في موضوع أنه يوجد صمت تركي رسمي حول ما يجري في إدلب، لكن برأيي هذا لا يعني أنه أنقرة لا تتابع كل التطورات في هذه البقعة الجغرافية وعن قرب. في حقيقة أولى أنه هذا التصعيد لم يكن ليتم من قبل النظام لولا الضوء الأخضر الروسي والإيراني. الأكثر أهمية أنه روسيا وإيران يشاركان مباشرة في هذه العمليات العسكرية. نقطة ثانية مهمة، الآن تفجير الوضع بهذا الشكل برأيي يتجاوز ما كان يقال دائما حول استهداف تنظيمات إرهابية ومجموعات النصرة، لأنه الذين يسقطون حسب التقارير اليومية الواردة من هذه المنطقة هم العشرات من المدنيين غير مجموعات النصرة. النقطة الثالثة، هذا التصعيد كما تراه أنقرة يمس مباشرة تفاهمات الآستانا، تفاهمات سوتشي، يمس يعني أنه يوصل كل هذا النقاش وكل هذه التفاهمات إلى طريق مسدود. إذن لماذا ستكون هذه القمة الثلاثية المرتقبة إذا كانت الأمور تتقدم بهذا الشكل التصعيدي الواسع الذي يهدد مباشرة كما أشرت أنت أيضا نقاط المراقبة التركية في إدلب وجوارها؟ نعم سيد أنتيكوف، أنتقل إليك من موسكو. هل بات مصير إدلب محسوم في ظل هذا التقدم العسكري الواضح من قبل قوات الحكومة السورية المدعومة من الجانب الروسي وسط نوع من الصمت لربما من قبل بعض الدول المعنية؟ أنا أعتقد أن من المبكر أن نقوم بمثل تلك الاستنتاجات. واضح تماما مما يجري حاليا على الأرض بأن سيتم حصار أو إقامة الحصار على مدينة اللاتامن، وكذلك لا تزال هناك حتى تصاولات حول مصير مدينة خان شيخون. هل ستكون هناك عملية لتحرير ولتطهير هذه المدينة أم لا، أو هي ستكون فقط محاصرة وإلى ما هنالك. فإذا لا يمكن أن نتحدث عن
منطقة خفض التوتر في إدلب ككل، وخاصة أن هناك تصريحات روسية بأن روسيا لا تزال متماسكة بالاتفاقيات في سوتشي، وهي تنص بكل وضوح إلى ضرورة تشكيل منطقة منظورة السلاح في إدلب وتحرير طريقي M4 و M5 وإلى آخره. أنا يمكن أن أقول أن ربما هذا صمت تركيا الذي نشاهده اليوم هو يشير إلى نوع من التنسيق بين موسكو وأنقرة، إلى نوع من التوافق ما بين روسيا وتركيا. وأكبر التساؤلات هنا هو أن هل نحن أمام فقط التفاهم ما بين روسيا وتركيا، أو نحن أمام الصفقة الكبيرة ما بين روسيا وتركيا؟ نقصد مثلا يعني هذا الهجوم ضد خان شيخون أو كل تحركات على ميدان بشكل عام، مقابل التحركات التركية باتجاه الولايات المتحدة الأمريكية. نقصد المنطقة الآمنة. طيب سيد حنان، أنتقل إليك من جديد. الصمت لربما عنوان فيما يتعلق بما يجري في إدلب. التحركات العسكرية تتقدم مرة تلو الأخرى، ولكن كيف يمكن أن نفسر ذلك؟ هل يوجد تسوية معينة ما بين الدول الإقليمية في هذه المنطقة ولذلك الأمور تجري بسهولة؟ أعتقد أن العمليات والإجراءات الدولية السياسية قد انتهت وتم استنفادها، بينما إذا استمرت فتستمر فقط لحفاظ ماء الوجه للمتداخلين في ذلك، ولكن بشكل فعال قد انتهى دورها. الهدوء التركي، فإن تركيا رفعت العلم الأبيض. فهمت تركيا أن مسألة إدلب من ناحيتها يجب اليوم أن تناور وتجد طريقة للنزول عن هذه الشجرة، كيف ربما عبر مهاجمة الأكراد أو فعل شيء ما آخر، ولكن الأتراك استسلموا ورفعوا أيديهم. الأمر الأهم بالنسبة لما نراه مستقبلا هو الهدوء في العالمي، الصمت العالمي. هناك صمت عالمي، قصفوا الأسواق والمدارس والمستشفيات، كل ما شاهدناه في حلب ودرعا ومناطق أخرى يحدث هنا أيضا، بهدف تحطيم مورال وقوة المعارضة وقوة داعمة، القاعدة الشعبية الداعمة للمعارضة. مع كل ذلك نرى أن العالم يصمت. هناك حالات عشرات القتلى وصور تنتشر في كل أنحاء العالم. مرة واحدة قال الرئيس ترامب أنه يجب أن يتم حماية الحياة المواطنين، ولكن هذا إثبات إلى الصمت العالمي أكثر من الرد، لأن العالم لا يرد. وهذه الحالة تؤدي إلى استمرار هذه العمليات وهذه الخطة، وسنشهد الحرب على رغبة المواطنين كهدف أساسي في الفترة القريبة، وكل النتائج لن تكون مهمة في نهاية المطاف. دكتور حسن، كيف ستتعامل الحكومة السورية مع الجانب التركي المتواجد في نقاط مراقبة كما ذكرنا في خان شيخون والداعم لفصائل المعارضة المسلحة في إدلب؟ الموقف السوري واضح. موقف الحكومة السورية دائما نددت واعتبرت التدخل التركي هو احتلال واعتداء على الشرعية السورية، وكان هناك العديد من التصريحات منها في الأمم المتحدة ومنها من الخارجية السورية في هذا الشأن. وعندما عجز التركي عن يعني القيام بدوره كما كان مطلوب منه في سوتشي واستانا، ولم يفي في كل هذه الالتزامات الذي أخذها على نفسه، فما كان البديل إلا للداعم الروسي والإيراني أعطاء الضوء الأخضر إلى الجيش السوري مع كل جهوزياته ليبدأ المعركة. وإن كان يعني على التركي أن يختار، إذا أراد أن يتعرض إلى الجيش السوري فسوف يكون هناك صدام، واعتقد الجيش السوري هو قادر على هذا الموضوع، لانه يعني التركي لا يستطيع ارسال طائراته مع الصواريخ المتواجده اليوم ضد الطائرات التركيه، ولا يستطيع ارسال المزيد من الآليات العسكرية، حيث نحن نرى جميع الآليات التي زودت تركيا الفصائل الإرهابية اليوم تحرق وتدمر في منطقة إدلب، كل آليات ما تتبع لجبهة النصرة وكل الفصائل الإرهابية الموجودة في المنطقة.
العجز التركي في حل الفصائل الإرهابية ونزع السلاح من الفصائل الإرهابية، بل هي زودت بعض الفصائل. ونحن رأينا ما حصل قبل أسبوع عندما أسقطت طائرة سخوي 22 في صاروخ يعني كان بيد الإرهابيين. من أين أتت هذه الصواريخ؟ هذا سؤال كبير. هل نزلت من القمر؟ أكيد أتت من الحدود التركية وبمعرفة تركيا لكل الموضوع. نعم. الصمت التركي اليوم هي حتى يعني يكون لها نوع من يعني الغفران عما ارتكبته في حق سوريا والسوريين، وصمتها ويتناسب مع السياسة الروسية المطلوبة والسياسة الإيرانية أيضا. هناك لتركيا مصالح. هل هذا يعني توافق دكتور حسن تركي روسي فيما يتعلق بهذا الملف؟ بالدور الأول تركيا لا تريد أن تخسر روسيا ولا تريد أن تخسر علاقتها بإيران، فلذلك عليها أن تصمت، ولربما سوف نجد انسحابات للقوات التركية بالأيام القادمة القليلة وتعود إلى الحدود التركية لكي تحافظ على حدودها من أنه الإرهابيين متواجدين في إدلب واليوم والذين يفرون لشمال المنطقة لكي لا يدخلوا الحدود التركية ويصبحون يهددون الهدف الأمن القومي التركي. طيب دكتور سمير، انتقل إليك من جديد. هل الصمت التركي مرتبط بتركيز أنقرة على ملف المنطقة الآمنة مع الأكراد، وكما ذكرنا هنا في الاستوديو الحديث يدور عن نوع من التسوية أو التفاهم، لذلك نوعا ما تركيا تغض الطرف كما قيل عما يجري في إدلب؟ يعني طبعا موضوع شرق الفرات موضوع حساس الآن بالنسبة لأنقرة، تتابعه مع الولايات المتحدة الأمريكية، لكن أظن أنه الانفجار الواسع في إدلب هو برأيي ردة فعل روسية أيضا على التقارب التركي الأمريكي الأخير في شرق الفرات، وانزعاج روسيا من أن يكون هناك تفاهمات تتم على حساب روسيا ومصالحها في سوريا. وهذا ما سمعناه أيضا من إيران أنا وأنت قبل ساعات، عندما بدأت بعض الأصوات في طهران تنتقد وتقول أنها ترفض هذه التفاهمات التركية الأمريكية في شرق الفرات. لكن في جميع الأحوال أنقرة بدأت في الساعات الأخيرة تفتح الطريق أمام وصول مجموعات جديدة من الفصائل إلى إدلب، وهذا يعكس حقيقة أنه أنقرة لن تدخل في أي صفقة مع روسيا أو مع طهران مع إيران تمس مباشرة التفاهمات المعروفة تحت سقف سوتشي والآستانا، إما تماما إسقاط كل هذه التفاهمات أو لا تفاهمات جديدة تفتح الطريق أمام تحرك النظام بهذا الشكل ومحاولة تهديد أمن إدلب وتهديد الأمن الحدودي لتركيا وفرض حالة ميدانية جديدة بينها موضوع اللجوء كما تعرف. طيب سيد حنا، قبل أن أنتقل لسيد أنتيكوف مرة أخرى إلى موسكو، ما يقوله دكتور سمير من اسطنبول يتحدث عن نوع من الصمت التركي الرسمي السياسي، ولكن على أرض الواقع لا زال الملف حاضرا بالنسبة للجانب التركي، يقدم الدعم العسكري وحتى يفتح المجال أمام فصائل مسلحة. نرى ما يفعلون هذا يعزز الحقيقة أنهم رفعوا العلم الأبيض، أنهم يرسلون قوات وربما وحدات يتم تصويرها بشكل جيد بشكل ارتال للجيش الوطني، أي القوات المعارضة التي يدعمونها لتدخل إلى هناك. هذه الأهمية لها في حرب يتوقع أن تحدث هناك. هذه القوات غير ذات أهمية، هذا يعني أنهم يحاولون حفظ ماء وجههم، وهذه مشكلة أردوغان الأساسية اليوم. فهو بات يعلم أنه خسر هذه الحرب، ويعرف أن عليه أن يقص رواية معينة وهو يجهز الرواية، ومن المثير أن نرى أي رواية سيحكي. نعم سيد أنتيكوف، ماذا عن الاجتماع المرتقب الذي سيجمع أردوغان بالرئيس الروسي فلاديمير بوتين وأيضا الرئيس الإيراني حسن روحاني، خصوصا في الملف السوري في خضم كل هذه المعارك التي تحدثنا عنها وكل التقدم من قبل الحكومة السورية في إدلب ميدانيا؟ بصراحة أنا أعتقد أن النقطة الرئيسية خلال هذا اللقاء سيكون ليست تطورات الأحداث على الأرض، ليست تلك المعارك التي نشاهدها اليوم أو حاليا، بل اللجنة الدستورية. يعني كان هناك تصريحات روسية بأن من المفترض أن سيتم التواصل النهائي بخصوص يعني أعضاء هذه اللجنة، وسيتم نقل هذا الأمر إلى مبعوث الأممي وإلى آخره. إذن
يعني هذا ربما الهدف الرئيسي لهذا الاجتماع أو هذه القمة. أما بالنسبة لإدلب أنا قلت وأنا متأكد 100% لو لم يكن هناك تنسيق وتفاهم الروسي التركي بخصوص إدلب لا سمعنا التصريحات متشددة من قبل أنقرة، التصريحات التي سمعناها في السابق أنا أقصد يعني بخصوص خطورة. هل هذا يعني سيد أنتيكوف يعني أن فصائل المعارضة المسلحة باتت وحيدة في إدلب بدون دعم تركي لربما إن صحت هذه الأنباء أو هذه التحليلات؟ أنا لا أتحدث عن إدلب ككل، بل أتحدث عن خان شيخون والمناطق المجاورة التي تقود أو يقود الجيش السوري معارك فيها. فلذلك أنا أود أن أشير إلى أن في السابق تركيا قد نددت كل تحركات للجيش السوري، قالت بأن تلك التحركات قد تؤدي إلى موجات جديدة من النازحين، والآن تركيا تصمت، وهذا على ما يبدو يشير بكل وضوح إلى أن هناك التفاهم والتنسيق الروسي التركي. نعم دكتور حسن، فيما يتعلق بهذا الاجتماع ما المنتظر منه في هذه الفترة؟ أعتقد أنه يعني لن يكون هناك أكثر ما هو واقع الحال، وأعتقد أن هناك سوف تكون تفاهمات أكثر في هذا الشأن في هذا الموضوع. لربما يعني الصمت التركي يكون هذا اللقاء نوع من الإرضاء وحفظ ماء الوجه إلى أردوغان لا أكثر ولا أقل. يعني كل هذا الاجتماع الذي سيكون لن يكون له يعني أي قرارات حاسمة. القرار اتخذ والعملية تنفذ، وحتى في موضوع شرق الفرات والمنطقة الآمنة، يعني المنطقة الآمنة هذا المشروع الأمريكي التركي فشل، والحديث عنه اليوم هو فقط للتغطية الإعلامية لا أكثر ولا أقل. إنه يعني لا نستطيع ولن يقبل فيها أي عاقل أن يعطي 25 كيلومتر أو 20 كيلومتر رفضتها إدارة أوباما، واليوم ترفضها الإدارة العسكرية بحقبة ترامب. فيعني اقتطاع 25 كيلومتر من الأراضي السورية من يقبل بذلك؟ كانوا قبلوا بإرهابي إدلب وعملوا تسوية معها ولن يسألوا على المنطقة الآمنة. ما تريده هي تركيا هي استمرار بسلب الثروات السورية، النفط السوري والغاز السوري، وتستمر بهذه العملية. هي لا تريد منطقة آمنة حفظا إلى السكان أو إلى اللاجئين الموجودين في تركيا. اليوم تركيا هي تمسك في اللاجئين السوريين في مدينة اسطنبول وترحلهم قسرا إلى سوريا عبر باب الهوى، وهناك الآلاف من أتى فيهم إلى باب الهوى وتم إرسالهم إلى سوريا. فهذه المنطقة الآمنة اليوم هي فشلت. اليوم هناك تحرك عشائري في المنطقة شرقي الفرات والحسكة وغيرها دعما إلى الرئيس بشار الأسد والحكومة السورية، وهناك أيضا بداخل قصد نفسه ومن يتبع إلى الأمريكان هناك أيضا انفصال وتحرك من يريد أن يتوجه إلى الحكومة السورية والمباحثات، ومنه من مستمر تحت الدعم الأمريكي حتى يأتي التركي. فكل هذه ما هي إلا ثورة إعلامية لا أكثر ولا أقل، لن يكون لها أي واقع على أرض الواقع. الواقع الحقيقي هو أنه زي ما تفضل ضيفك الكريم أنه تركيا رفعت العلم الأبيض في تلك المنطقة. طيب. تريد سلامتها آمنة وحدودها آمنة لا أكثر ولا أقل. تفضل سيد حميد رتب تحقيق. אני חושב שהשאלה שעכשיו שואלים את עצמם במוסקבה, يطرحوا الآن في موسكو בעיקר במוסקבה, بالأساس في موسكو זה איך הם מפנים هو كيف يتم إخلاء القوات المعارضة ويفتحون بابا المعارضة يخرجوا من إدلب. إذا كان بإمكانهم أن يفتحوا بابا أو ممرا ليسمحوا لهم بالخروج لكانوا يفعلوا ذلك. بالطبع أن تركيا ستغلق الأبواب والأكراد لن يسمعوا. لذلك فإن المشكلة الحالية الأكبر التي سنرى كيف يتم التعامل معها هو لأين نرسل كل أولئك الأشخاص الذين جلبوهم من كل أنحاء سوريا. إذ تم تركيز جميع أولئك قوات المعارضة في تلك المنطقة كيف نخرجهم خارج سوريا ونحل مشكلة إدلب. هذه هي المشكلة التي سيواجهونها في الشهر شهرين المقبلين. نعم دكتور سمير، بهذه النقطة أيضا بالنسبة للجانب التركي هو يخشى موجات لجوء جديدة، يخشى أي تحركات من إدلب إلى خارجه، وكما ذكر سيد حنان يعني الكل يتحرك لإغلاق هذه البوابات. السؤال ما هو مصير هذه المنطقة إذا عندما نتحدث عن تحرك عسكري من جهة وتخوفات أخرى من جهة أخرى من خروج العناصر من داخل هذه المنطقة؟ نعم هذا الطرح مهم. في نقطة أساسية يؤكد أنه أنقرة حكومة العدالة والتنمية في المرحلة المقبلة ستقدم على اتخاذ قرارات صعبة حتى لا تجد نفسها في موضع أصعب. يعني ربما مثلا قد تعلن بشكل واضح أنه ما يجري في إدلب ضرب كل التفاهمات التركية الروسية، وتعلن انتهاء هذه
العلاقة، لكن أن تذهب أنقرة بمنحى آخر معاكس كما يحاول البعض أن يقول أنه أنقرة جزء مما يجري في إدلب، فهذا سيورط علاقاتها أكثر فأكثر مع حلفائها المحليين في سوريا. لا أظن أنه أنقرة ستدخل في معادلة خطيرة وحساسة من هذا النوع، خصوصا وأنها تتفاهم الآن مع واشنطن في شرق الفرات. برأيي المسألة مرتبطة بانزعاج روسي إيراني مما يجري، احتمال أنه يكون هناك تفاهمات تركية أمريكية أوسع في شمال سوريا ككل وفي الملف السوري أيضا. هذه نقطة الآن برأيي تغضب موسكو وطهران وتدفعهما إلى التصعيد بهذا الشكل. الأكاديمي والباحث والمحلل السياسي دكتور سمير صالح، كنت معنا عبر استديوهات اسطنبول، شكرا جزيلا لك. شكر موصول لك سيد حنان جيفن قائد وحدة استخبارات سابق، والشكر لك دكتور حسن مرج خبير الشأن السوري، والشكر موصول لضيفي عبر خدمة سكايب من موسكو الكاتب والمحلل السياسي الروسي سيد أندري أنتيكوف. مشاهدينا الكرام، بعد وصلنا إلى ختام هذا المساء، دقائق قليلة ونعود إلى المناظرة اليومية، فابقوا معنا.